اقوى عظامه، ما حد ما يقدر لي يخلص هاي السمكه. قوي، 2.5 مليون مسابقه اللي يخلص هاي السمكه. كرم، هذا هاي ال2.5 مليون، مسابقة على 2.5 مليون دينار عراقي. يخلص هاي السمكه، واحده، سمكة مو الخمسه، بس واحده، يربح ويانا 2.5 مليون مقدم مطعم ومشروب ابو. ما قال شيء، 2.5 مليون. بس دقيقة قبل ما تعد، 2.5 مليون مسابقة اللي يخلص هاي السمكة عندها لاي يربح 2.5 مليون. متسابق من زاخو للفوق، اقوى عظام اريد، ما حد ما يقدر لي يخلص هاي السمكة. قوزي سمك، هاي سعرها 30,000 بالاضافة الى التوصيل المجاني. اللي يحب يحجز من هذا السمك سعره 30,000 بالاضافة الى التوصيل المجاني، والحجز مفتوح، موجود صاله العوائل وصاله الشباب. اللي يحب يشارك بهاي المسابقة يربح ويانا 2.5 مليون مقدم مطعم ومزقوب ابو جنه، موجود صاله مال العوائل وصاله مال الشباب، موجود توصيل مجاني. حبيبي وتاج راسي، تحب تشارك، دز لنا الرقم والاسم والعنوان.